وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون ألا الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم حسبنا
شاء الله إن شاء الله. الله الله إن شاء الله. أحسنت. والله إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم يريد الله ألا يجعل لكم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
يفتح عليك إن شاء الله. فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. ما شاء الله أحسنت وأجملت. ما شاء الله. إنهم لن يضروا الله شيئا. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.